كتكح. بعض العلامات مع الكحه ممكن تكون انذار خطير، خاص تنتبه الا كانت الكحه مع الدم حيت ممكن يكون مشكل في الريه. ضيق في التنفس يقدر يكون خطر وخاصو تقييم وتشخيص. حراره كدوم ايام حيت ممكن تكون التهاب. نقص في الوزن بدون سبب، او كحه كدوم اكثر من 3 سيمانات. هاد الحالات ما خصهاش تاجيل. بزاف ديال الناس كيتسناو وكيضيعوا الوقت، ولكن التشخيص المبكر كيبدل كل شيء. الا كانت عندك علامه من هادو ما تبقاش تسنى، جري عند الطبيب ديالك.